مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات